سلام تعني هابلنا خبركم تخاطاتلتي لسان تقارو زيناتات نايزعلت حيزنا متقينا لنا فلماغن أند ديار استاتا حوحات قداي والكايتنا مفتحنا معالت قدب كم زغمت تحبير منجري نزل على سلطان كم استوحابات قليس سراوي تقراي أو قداي دو تقراين دو مروع تقراين وسانا كم زم حلالة تحبير حدش حلاف سراوي تقراي سلطانهم بيفا كم استركبة تفليت زبلون كالتنا اللونا حجر ما نبز زرام فلماغن چانالنا سابسكراين مدلواتنا دم لايك شيرن بمقاربي تسبي خونو سناي مكتتان حوحات قداي والكايتنا مفتاحنا معلت قدر كم زغمت تحبيرو كافل فلاتنا استرخب حبريتا كم زحبرا حوحات نهز بتقراينا مخحا مدلواتها كم زود تحبيرو ودب حوحات اب تاريخ تقراي زل على تقبالنا زلوان حاولت هز بتقراي كم زخونتني فلا يخون مبر حجي زلو مرحت حوحات بزفت اروس حتت دقا في ام زنبر هز بتقراي ون كم زتخفافه دانز فلات ايام يخون مبر مرحت حوحات مس فيدرال منغستي زقبر ودردر نقيتاچو ردان محاورن بمقلاي زدلاي ومرحي مالته جنرال ودورة دكشية ملم كم زجبرون كل نجار بزتعمام يغيروا كم زلون كفل فلاتنا استرخوا حوريتا يرد نزسي عبد ما حدش كابني جزاوي من حدار تجرح وحد مرس التو كم زخانو حسابهم زهوت وقام تودبات تجرين كالوت أكيد حوحد زنز أبو أكلات نقدس يركب نزسي عبد ما مرس أبورد إثيوبيا دحر خلت من حوحد كسر زا كم زخال أنصار حوحد زخانو أكتيفيستات نقدس وكان تحلو بالسكن حجب زلوا كل مدى عقمك سر زا كم زي خال تحبيرهم أبزو قد حسابهم زهوت أنت كم زجلت وهم بأبي أحمد زمرح سرعة بالسجن يكون عبي هاجر أمريكان مشاعر خطان حوحات كتسرز دليتن كم زخانان بزحات سرحة كم زنحن قليت يكون بر أبي أحمد بوشت أوي قدات توت يرسل زلون سراوي تجرين مقطعم عام السلازيبل أبز حجوان مرحت حوحات زدليو تدرادي رمنا مفتسام عدل كم زرخابو تحبيرا سلازد ما أبز حجوان مرز أبورد إثيوبيا حوحات كسر زعامة كم زيبلون كسر زان تزدلكوا جزي حالين بر أبز أوان زيك خون كم زي خالن تجليز إذا كم زيلون حلوة حوحات قداي والكايتنا مفتحنا معلت قدب كم زغمت أتحبير كافل فلاتنا استرخب حوريتا كم زجلت حوحات من سراوي تجراي بمتحوار أو تحت وررت زلق زات تجراي نخملس كم زو السنة فليت حوحات إذا السنة أنت والسن أنت تخيلوا بوعل بريتوريا مسارات نخفص أنت زي كيلو دمها مسوقات تخافي لو أنت خنا تجراي تحت وررت زلق زاتك تملس السنة كم زم حلالفة زرخونا يحبريتا يرد ما راح حوحات قداي استوررك زات تجراي أنت فاتحة مودما داغماي قبل بحزب تجراي زات بولا قط أمن كم زفتر تنتنا قلت يركبوا منجرينو زل على سلطان كم استوهابا تحبيرو كفل فلاتنا استرخوا حوريتا كم زحبرو منجرينو كابتن جغانو نبارات تقادلتن أبوليتيكا تقراي لعل أبركتو زقبرتن كم زخونو تقاليت بمسارات اتي استرخوا حوريتا أب أوان درقيقون أب أوان تمالز تخيل جونوسايدا خوينا تقراي منجرينو لعل قدا كم زتتصاوت تاريخ حيوتا يرد مرحت حو حتى بتهاتينا معبز نبر الأوان منجرينو من أصي ودي بابليت بمسلطان قالس تقراي داقماي حيوت نهصرع كم زقبرت سندات قدلي يردون تابزي وسخ منجرينا بمسنا كاب زي حمل سلطانات تجرحان تكم زخنا زرخونا يحبري ترد بمسارات اتم وتدراو في الفلات منجرينا جيتاچو ردا دكتور دبرصيان مساسلو بمسنا زي حميو مرحتن تخونو على مقبر واحد بينا مخرون قالت مرحتن دما بمسنا كاب زي حميو مرحت كم زخونو تفليط حج استرخب حبريتا كم زحبرو منجرينا زل على سلطان كم استوحابات حبيرو امان الى صفا مكتل بريزيدنت كزاوي محدار تجراي كم زخنا بصفيح كغلص اكو انت صنح حج منجرينا اتحلافنت كم استوحابا كم مشتراي في الفلاتنا استرخب حبريتا يرد اماني الى صفا دقف حوحات كون تخون مس مبزحتي اما راح تحوحات بحسب افلالايات كم زلو وتغليصو نزي سيعبو دم اتو امان الى صفا دقف بجيتاچو ردا زمرح زنبره غزاوي من حدار تجراي كم زخونه حد مهرات كغلص مصنحم زفلط إذا كم زيلون هالوا منجرينا مكتل بريزيدنت تخون سلازلا مستين بحزب تجراي زلوا العل تقبلنا سلطان جنرال ود ورده سلطانو كم سلطان هايله ماريام دسالين كتكون كم تخيل تنتنت بوليتيكا ناقلص يركب سلازي دم حوحات سلطان تجراي مولئ بمولئ تقوصاصر كم زلان بفلاي استورر ግዛት ትግራይ ክምለስን ተገይራ እታ ብጥንካራት ፍለጥ ሕወሓት ዳግማይ ክትውለድ ከም ትኽእል እንዳተገለጸ ይርከብ
ሰራዊት ትግራይ ኣብ ጉዳይ ደቡብ ትግራይን ደቡብ ምብራቕ ትግራይን ውሳነ ከም ዘመሓላለፈ ተሓቢሩ ካብ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝሕብር ክልቲአን ዞባታት ትግራይ ምስ ሰራዊት ትግራይ ዘለዎም ጎንፂ ከቢድ ከም ዝኾነን ሰራዊት ትግራይ ካብ ዞባና ይውፃልና ክሳብ ምባል እውን ከም ዝበፅሓን ተፈለይጡ እዘን ክልተ ዞባታት ትግራይ በቲ ኣብ ትግራይ ዘሎ ፖለቲካ ተበደልቲ ኢና ብዝብል ምኽንያት ኣብ ልዕሊ ሕወሓት ይኹን ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ትግራይ ቅሬታ ከም ዘለዎን ዝፍለጥ እዩ ካብ ዝሓሊፍ እውን ካቢኔ ደቡብ ትግራይ ተዘትዩ ዝወሰነ ውሳነ ንሚድያ መግለፂ ከም ዝሃበ ዝፍለጥ እዩ ዋና ሓሳብ እቲ መግለፂ ቋም ድማ ብጀነራል ወዲ ወረደ ዝተጣየሽ ሓድሽ ግዜያዊ ካቢኔ ትግራይ ፍትሓዊ ብዝኾነ መንገዲ ኣይትውክለናን ስለዚ እቲ ሽግር ዳግማይ ተፈቲሹ ክስተኻኸል ንፅውዕ ዝብል ከም ዝኾነ ተገሊጹ ይኹን እምበር ንሕቶ ካቢኔ ደቡብ ትግራይ ኣመልኪቱ ብጀነራል ወዲ ወረደ ዝምራሕ ግዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ዝሃቦ መብርሂ ከም ዘየለ ፍልፍላት ይሕብር ነዚ ስዒቡ ድማ ብካቢኔ ደቡብ ትግራይ ንዝተለዓለ ሕቶ መልሲ ዘይምሃብ ነቲ ተፈጢሩ ዘሎ ጎንፂ ዘጋድዶ እምበር መፍትሒ ስለዘይህቦ ብጀነራል ወዲ ወረደ ዝምራሕ ግዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ብቕልጡፍ መብርሂ ንኽህበሉ መፅዋዕታ ከም ዘቕረበ እንዳተገለጸ ይርከብ ካብ ካልኦት ፍልፍላት ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጾ ድማ ሰራዊት ትግራይ ምስ ኣብ ኩለን ዞባታት ትግራይ ዘለዎ ርክብ ንምጥንኻር ናይ ህዝቢ ዋዕላታት ከም ዝገብርን እቲ ኣብ ዞባ ደቡብ ትግራይ ይኹን ኣብ ዞባ ደቡብ ምብራቕ ትግራይ ተፈጢሩ ዘሎ ግዜያዊ ጎንፂ ውሕልልን ሰላማውን ብዝኾነ መንገዲ መፍትሒ ከም ዝረክብን ካብ ወታደራዊ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ ይረድእ ስለዚ ድማ ፅንፈኛ ሓይልታት ኣምሓራን መሻርክቶምን ትግራይ ብዞባታት ተኸፋፊላ ክትባል ኣይሰርሑ እንተሃለዉ እቲ ውፅኢት ግን ካብ ዝተጸበይዎ ወጻኢ ከም ዝኾነ ተፈሊጡ ይኹን እምበር ኣብይ ኣሕመድ ሰላም ዝዓሰላ ትግራይ ምርኣይ ስለዘይደሊ ሕወሓት ይኹን ካልኦት ኣብ ፖለቲካ ትግራይ ልዑል ተፅዕኖ ዘለዎም ሓይልታት ዝገብርዎ ምንቅስቓስ ብጥንቃቐን ሓድነት ተጋሩ ብዘይጎድእን መንገዲ ክኸውን ከም ዝግባእ ሊቃውንትና ገለፂ ይርከቡ ዜናታት ናይ ዝዕለት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ስለመከታተልኩም ነመስግን ሰላም